السلام عليكم ورحمة الله خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وكل ما عز عليكم يكون بخير ان شاء الله تعالى. اسمحوا لي بزاف حيت تعطلت عليكم بزاف. كاينين العديد من الطلبات ديال الاخوات، لكن هذا الشيء خارج الاراده ديالي الصراحه. ما قدرتش انني نلبي الطلبات ديالكم بسرعه حيت عندي بزاف ديال الاشياء اللي كنديرها. داكشي علاش ما سربيتش لكم الفيديوهات. اعتذر مره اخرى. الا كنتوا اول مره كتلتحقوا بالقناه خواتاتي، ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله تعالى. بطبيعه الحال الا كان المحتوى ديال القناه عجبكم، الى وما تنساوش تبارطاجيو ايضا مع الاصدقاء ديالكم والعائله والاحباب ديالكم باش تعم الفائده ان شاء الله. الحاجه الاولى اللي بغيت نقول لكم خواتاتي، ردوا بالكم من الوصفات، ردوا بالكم ثم ردوا بالكم. فبزاف ديال الوصفات راها مضره بزاف. هادشي اللي رايج دابا في اليوتيوب كاين بعض الاشخاص الله يهديهم، كاينين فيهم عيالات ورجال، ماشي غير عيالات بالضبط. كيمشي كيهز لك واحد العنوان كيحطو كما هو وتيبازي عليه وكيدير هذيك الوصفه، ما كيعرفها واش غضر الناس الاخرين، واش راه ما مجربها، ما عارف عليها حتى شي فكره. الحاجه الوحيده اللي عرف عليها هو انها دارها واحد الشخص وطلع عليه داك الفيديو فايت ليه المليون ولا، وكيجيبه هو كيحط هذاك العنوان وكيجيب ديك الوصفه طبقه الاصل وكيحطها يعني بلا حشمه بلا حياه. ما يفكر انه مسلم، ما يفكر انه يعني غادي يأذي الناس الاخرين. الضمير منعدم تماما، مات الضمير قدام المال. هادشي اللي غنقول لكم خواتاتي. غنقول لكم غير واحد المثال باش ما تقولوش هذه راه غير كتهضر من فراغ، بحال شي بعضين اللي كيدخلوا كيقولوا كتهضري بزاف. كاين واحد العنوان دابا غضحكوا واحد شويه ملي نقول لكم هاد الهضره هذه. واحد العنوان زوجي لا يتركني، شي حاجه هكا، بعد استعمالي للموز الموز والسانون ولا ما عرفت داكشي. هذا درتو واحد المصريه، نط درتو واحده اخرى، واحد المصريه واحده اخرى. وهذا واحد الشخص، هذا راجل ماشي امراه، هذا راجل ناض سيدي خدا هذاك العنوان كما هو. بغيت نعرف غير هذا الراجل واش عنده الزوج ديالو، يعني كيقلب على الزوج، واقيلا هذا بين قوسين باين المعنى. واسمح خواتي على هاد الهضره هذه، غير المهم ردوا البال الله يجازيكم بخير. قبل ما تستعملوا اي وصفه على الوجه ديالكم، جربوها على يديكم، جربوها في فخادكم عاد باش تمشيو للوجه. بعدوا من الوجه، راه الا مشات تخسر لك الوجه راه مشيتي خلا. الوجه هو المرايه ديال المراه، الشعر هو يعني يكمل جمال المراه. فلهذا خواتاتي ردوا بالكم الله يرحم الوالدين. اي حاجه داخلين فيها الكيماويات عطيوها اتساع. بالنسبه للخميره ديال الحلوى، كاينين الوصفات فيهم الخميره ديال الحلوى والحامض، كاينين وصفات فيهم المناضه. غنعطيكم هذا الفيديو غنديرو خاص بهذا الشيء هذا. اليوم انا الوصفه اللي غادي نعطيكم، واعتذر مره اخرى، هذه الوصفه هذه غنعطيكم جوج ديال الوصفات بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه او الربو او الحساسيه ديال التنفس. الناس اللي كيكحبوا بزاف وكتطلع عليهم حاشاكم هذيك التنخيمه، ولا كيبقاو يخرخروا وكتطلع عليهم هذيك التنخيمه. عزكم الله، انا غنعطيكم واحد الحل. هذا ماشي جبتوه من راسي ولا نقلته من اليوتيوب ولا، هذا الاخت ديالي خدامه في واحد المستشفى وعندها الحساسيه، ديما كتبقى تكحب مسكينه وديما صدرها مخرخر. حتى قال لها واحد الطبيب انا راه عييت ما نعطيك في الدويان، دابا غادي ديري واحد العنصر اللي غادي نشوفوه جميع. هو هذا، ها هو هذا كل المغاربه كيعرفوه. هذه البصره ديال الفول. غادي تاخذوا خواتاتي البصره ديال الفول، غادي تحاولوا ما امكن طيبوها في شي حاجه ديال الطين، القدره ديال الطين ولا تقرا اولا، وتخليوها طيب على مهل حتى كطيب مزيان حتى كذوب بوحديتها. ما تطحنوهاش بالخلاط الكهربائي، ولكن حاولوا ما امكن تخليوها تكون جاريه على هذه. حيت انا هذه راه وصيت الراجل باش يحضيها، كنت كنسيق وخلاها حتى نشفات. لهذا خواتاتي الا بغيتو تستعملوا هذه الوصفه الناس اللي عندهم الحساسيه، فديروا البصاره تكون جاريه واحد شويه يعني بحال الصبه، وديروا فيها واحد الطريفات ديال ملي كتذوب مزيان حاولوا تمعكوها هكا بشي حاجه، وديروا معها الثومه حتى كطيب، وغتلوحوا فيها واحد 3 ولا 4 ديال الضروس ديال الثومه يكونوا صاينين، خليوها الطبخ واحد شويه صافي، وغادي تطفيو عليها. هذه هي، وما ديروش فيها الملحه.
هذه ما ديروش فيها الملحه. الشرط الوحيد في هذه البصاره الا بغيتو داوي الحساسيه ديال الصدر ما ديروش فيها نهائيا الملحه، غتكون بصاره مسوسه بلا ملحه. والثومه بالنسبه للناس اللي عندهم المشاكل ديال لا طونسيون ما ديروش الثومه، حيدوا الثومه، ديروا غير البصاره بوحديتها هكاك السيك مع واحد القطيره بطبيعه الحال ديال الزيت البلديه الا بغيتوها، الا ما بغيتوهاش بلاش، غير الفول بوحديتو والثوم، يعني الفول بوحديتو بلا ملحه غيجيكم بس لواحد شويه، ولكن راه دواء فعال خواتاتي للناس اللي عندهم هذاك يعني التخرخيره في الصدر. هذه بالنسبه للوصفه الاولى. دابا غادي نعطيكم الوصفه الثانيه. هادو جوج وصفات اللي غادي تتبعوا وتداوموا عليهم، وان شاء الله تعالى راه ما يدور عليكم الشهر غتردوا عليا الخبر باذن الله تعالى. الوصفه الثانيه هي غادي تاخذوا البصله الحمراء، تكون حمراء بحال هكا، يعني ماشي البصله البيضاء، ماشي هذيك الحمراء اللي شفافه، غتكون بحال هكا بلديه، يعني هاد الحمراء هذه هي اللي كتكون حاره مزيان. غادي تاخذوا عفوا السمح، تاخذوا هاد البصله هذه وغادي تقطعوها بطبيعه الحال، تقشروها بطبيعه الحال وهذا، وغادي يا اما تحكوها في الحكاكه وتاخذوا داك الماء ديالها، يا اما غادي تدوزوها في الخلاط الكهربائي وخذوها عصروا هذاك الماء ديالها، صفيوه في الصفايه، وغادي تخلطوه مع العنصر الرئيسي ثاني اللي غادي يعطيكم نتيجه اكثر، هو العسل ديال الدغموس. العسل ديال الدغموس اخواتي راه العديد من الناس مجربينه، ولكن خاصو يكون عسل حر. بالنسبه للعسل الحر فاش تبغيو تاخذوه راه ما كيديرش 200 درهم ولا 300 درهم، راه كيدير ما بين 500 و 700 درهم، يعني 500 600 700 درهم على حسب. وصيو شي حد يعني من المعارف ديالكم، شي حد اللي كتعرفوه مزيان باش يجيب لكم العسل يكون حر، شي واحد اللي يكون ثقه. وغادي تستعملوا هاد الوصفتين بجوج. غتاخذوا معلقه كبيره من هاد العسل هذا ديال الدغموس، وهذاك العصير اللي غتحيدوه من واحد البصله، يعني غير البصله هكا متوسطه، داك العصير داك الماء ديالها غيعطيكم تقريبا 2 معالق كبار ديال الماء ديال البصله، وغديروا معاه معلقه ديال العسل ديال الدغموس، معلقه كبيره. غادي تخلطوهم في واحد الكاس حتى كيتخلطوا مزيان، وغادي تشربوا هاد الخليط هذا بالليل قبل ما تنعسوا، والصباح قبل الفطور، يعني غادي تاخذوها قبل ما تفطروا بواحد نص ساعه هكا، حتى ثلث ساعه حتى نص ساعه، وعاد ديك الساعات تاخذوا الفطور ديالكم. هذه بالنسبه للوصفه ديال العسل والدغموس. اما بالنسبه خلاص البصاره تقدروا تشربوها بالليل قبل ما تنعسوا، تشربوا زلافه قبل ما تنعسوا، وتشربوا زلافه الصباح على الريق حتى هي. غتبعوا غير هاد جوج ديال الوصفات اخواتي، ولكن بشرط كما قلت لكم العسل خاصو يكون حر ديال الدغموس. وباش غادي تعرفوا ان العسل حر، راه اولا غير الريحه ديالو راه كيبان لك واش عسل حر ولا ماشي حر. وثاني حاجه غادي ديروه بحال غتاخذوا واحد شويه ديال العسل وغادي ديروه فوق واحد الكاغيط، وغتشعلوا البريكه من التحت. الا هو شدت فيه العافيه عرفوه بانه شدت فيه النار، عرفوه بانه هذاك راه العسل ديال السكر، يعني الا بقى كيفشفش حتى كيقصح عرفوه واش ديال السكر. الا كان يعني بقى هكاك سائل، هذا راه العسل يعني الحر، والله اعلم على هذه التجربه هذه، يعني طريقه مجربه، ولكن كل واحد وشنو كينجح ليه. اذا خواتاتي ما بقى ليا الا نودعكم ان شاء الله. ما تنساوش هاد الوصفه بالذات بارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب واي واحد كتعرفوه، حيت هاد مؤخرا كاينين بزاف ديال الناس اللي عندهم هاد المشاكل هذه ديال الحساسيه ديال الصدر، خصوصا الناس اللي ساكنين حدا البحر. هاد جوج وصفات داوموهم، وان شاء الله تعالى غادي تردوا عليا بنتيجه ايجابيه. عافاكم الله وشفاكم جميعا، وما تنسونيش حتى انا بالدعاء. وراني ما تابعاش غير الفلوس، راه بغيت لكم يعني المصلحه كما بغيتها حتى لراسي. بطبيعه الحال راه باغيين شويه ديال الفلوس، ولكن الله يطعمنا حلال، اللهم ارزقنا حلالا طيبا. هذا الشيء اللي غنقول لكم خواتاتي، والسلام عليكم ورحمه الله.